نعاود لكم قصة ديال اختنا ديال البار. المهم اخوتي الناس، القصة ديال البار هذه اخوتي، كان عندي repos، مشيت لواحد البوير في مدينه، وداك البوير كاين في برانس، فيه يقول فازير راه معروف حتى لهنا مزيان. مريح في الطبيله، جات عندي واحد السربايه وفيها شوية l'avance. دوك السربايه من داك النوع ديال الفريده كدا ديدا هادي شنو هو داك النوع الطايب، وداك النوع الطايب هو اسهل واحد في التخوار. علاش؟ حيت تبغي يحقرك. ما عمرك تحقر الواحد اصاحبي. راني نجيب لك واحد من انغيميسني يقولبك، نجيب لك واحد من انغيميسني يقولبك. انت ولد البلاد، لا ديما تواضع ولعبها ثقيلة صاحبي. ديك الطيابه الخاويه كتقولب حتى لهنا مزيان. مريحين اخويتي في ديك البار، حط لها جيب لي شي trois quarts، جابت لي واحد trois quarts، واحد ال CP، ويطردق لي ديك ال CP، طردقات ديك ال CP. بقيت حاط كويس ديالي كنخوي، شاد ال son الرق الرق، واحد الدقيقة وانا نتنغم، تنغمت، رشقات ليا، قلت اجي نمشي لديك الطابله تقول فازير نلعب واحد البياسه قلت لها مزيان. مشيت اخوتي العزاز، قلت لها انت غنلعب بياسه كدا. هادي ميزات لي واحد خونا تما عشيره، هو اللي حاكم ديك الطابله، هو اللي حاكم الكروه تما في الطابله. دخلت انا يا خوتي بدون عياقه، انا مقود في الكولفازير، مقود في الكولفازير، حيت كنت نلعبو من الصغر كولفازير. كنت كنمشي نهربوا من المدرسة نمشيو للكولفازير حتى هنا مزيان. ومع التنغيمه وليت فهمتي، وليت مقود في الكولفازير. ديك التنغيمه زادتني قواده، انا مقود والتنغيمه زادتني قواده. مع جديت ديك la canne وانا نبدا عليه الرق الرق الرق، خليته على 7. من خليته على 7 كواري، انا لحت la canne فوق الطابله عادي، سالينا. قلت له بالصحة والراحة عشيري. هو يقول لي لا، خاصك تدخل حتى الكحله حتى ال huit. قلت له خويا، قانون الكولفازير، انا راه 80 عام وانا كنلعب كولفازير خويا، 7 خسرتي. ويدخل ختنا، لا انت بغيت دير لنا قانون ديالك بوحدك، عيش عشيره، انت بغيت دير لنا قانون ديالك بوحدك، كيفاش هكذا قانون ديالك انت بوحدك باش ديروا لنا، حنا تنديروا حتى الكحله هنايا، خسرتي يا خويا. قلت لها صافي اختي ماشي مشكل، خسرت ما كاين حتى شي مشكل، صافي ديري لي ورا هذا اللعب، ديري لنا ورا هذا اللعب ونتسنى النوبة ديالي. مشيت للطبيله ريحت الطبيله، والشيطان ديالي بقى كيهضر معايا، قال لي صافي دي عياقتك عبد الله بيطقاتك تبيضقتي يا عبد الله، إيه السراب السراب ولد القحبه كيقيدني، صافي يا عبد الله دي عياقتك تقيدتي، ودي يا ودي. بقى كيقيد فيا الشيطان، ما تسرطاتش ليا. وانا نوض، نوض مشيت عندها وانا نعطيها واحد المويله عاوتاني، عطيتها 10 دراهم. قلت لها انت رانا بغيت نشد الفانكور عاوتاني وراه. قالت لي تسنى النوبه. تلعبات واحد البياسه نايض، قالت لي لا راه باقا نوبتك. وانا نحس ختنا صافي، حسيت بختنا مزيره، شي جنين عندها ما حملنيش، حسيت بختنا مزيره، شي جنين عندها ما حملنيش. وانا نعيط لها، قلت لها واحد الدقيقة عافاك. قلت لها ما الزين حقد عليا؟ قالت لي لا ما حقد عليك ما والو. قلت لها مالك؟ لا خلص هو بيران حنا نخلصو جوج، خلص هو ثلاثة حنا نخلصو اربعه، مالك؟ اللي عنده الفلوس يبان، واش كاين ولا ما كايناش؟ ثلاثة كمي. قالت لي اه انا كمي بغيت الكارو. ها وانا عيطت لها ديك اللي كتكون حدا الطواليت، قلت لها اش، قلت لها الله يحفظك جيبي شي وينستو شي Gauloises معاك وجيبي لي واحد 10 دراهم اكاجو، خذي الصرف. ديك 1000 ريال هي باش تثبتها، ما تسرطاتش هي اخوتي. شديت اسمع، مشات هذيك اختنا اللي كتكون حدا الطواليت، مشات جابت paquet ديال Gauloises، جابت واحد 10 اكاجو، دات الصرف. ونعيط لها، قلت لها فلان هاك يا paquet الكارو. شدات paquet الكارو وهي تفرح، قالت صافي خونا حميده الخلطي. قلت لها خذ ديك معاك شي هنيك وجيبي لي انا شي ستة. شربت ديك الشريبه كدا هادي، قالت لها غير سهات غير سهات، وانا ندير لها زق وانا نخرج علقت تبتها بديك ال1000 ريال وانا نزق بحال جلست تقامت عليا ب1000 ريال، تقامت عليا غير ب 90 درهم، حيت 10 درهم اكاجوني كليتها، فهمتيني؟ تقامت عليا غير ب 40 درهم، حيت 10 درهم اكاجوني كليتها، تقامت عليا غير ب 40 درهم. وانا درت عليه السط وانا نزق، زاقت في حالي. سيري ايام جي ايام، واحد النهار انا مريح في واحد ال poste داك ديال البنكه، وهي دوز من حدايا، دازت من حدايا وكدير فيها هو ماشي هو، هو ماشي هو، ويجي عندي. قالت لي خويا نسولك عافاك. قلت لها مرحبا اختي، وانا مقرطاس بالتون. قالت لي واش كتريح في واحد البار هنايا؟ قلت لها اعوذ بالله من الشيطان الرجيم اختي، انما الخمر والميسر من اعمال الشيطان. اش قررنا شي شراب اختي. ويخرج واحد الضابط خريا ديال الضحك شاو، قال لي اش عندك تما لالا؟ قال لي لا غير شافت شابه ليا مع واحد الدري اللي كيكون تما في البار. قالت لي لا لا لا، الدري الصلاة والعبادة هذا، اش من شراب اش من شراب، فهمتي؟ اختنا صافي، وهي تقول لي صافي اسمح لي خويا تمشي، وهي عرفاتني انا، وهي تمشي بقات كتلفت ودارت ديك الابتسامة ديال فهمتي، حسات بالقالب. والضابط ولا نعاودوا ال plan، قلت له راه شنو كاين شنو كاين، يبقى يخرب الضحك. ونيشان الحقره راه ما كيبغيها لا ربي لا عبدو، ما عمرك تحقر شي واحد، راه تقدر شي واحد وتعيش ان غيميسن يبيطقك. والله خوتي العزاز فهمتي، ما عمرك تحقر شي واحد، الحقره خايبة. ديك انا مقود انا ولد البلاد، لا تقل تقل اصاحبي تقل، الناس ما كتعبرش بديك الطريقة.